بنية تنطي انغام بملعب كربلاء، واحنا كهرباء ماكو، ساعتين ما يعطونا. ولكم كيف عيب، خلي يطلع المشروع عمي، خلي يطلع، ما عندنا عداوة. دار الصيانة وين؟ دار المتابعة وين؟ دار وين؟ خلي يطلع. نريد الخاسرين واحنا المظلومين، نريد الخاسرين واحنا المظلومين، نريد الخاسرين. والعباس، والعباس خلي يقولون بالشارع، والله خلي يقولون بالشارع. عن افتتاحيه يستنكرون عليها، عن افتتاحيه كهرباء العالم ما في حد يطلع. ليش ما يطلعون؟ الناس يقولون شنو السبب؟ ليش؟